وثمانين عاما خير من 1000 شهر كما قال الله عز وجل. قيمة هذا الأمر في شيء، هي خصيصة لأمة النبي صلى الله عليه وسلم. بماذا؟ الأمم قبلنا أستاذ محمود كانت الأعمار طويلة جدا. يعني نحن نحفظ عن سيدنا نوح أنه دعا قومه فقط 1000 سنة إلا 50 عاما. يعني إذا كانت 950 سنة دعوة، ليس عمر نوح، إنما عمره في الدعوة فقط 1000 سنة إلا 50. وهكذا بدأت الأعمار طويلة من أول آدم، فظلت تتقاصر وتقل حتى وصلت إلى أمة النبي صلى الله عليه وسلم ما بين 60 والسبعين متوسط عمر أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهو حديث مؤكد في نعم وهو واقع. نعم وهو أمر واقع. وبالنظر في كتب السابقين من توراة وأناجيل وما جاء على لسان رسول الله من أخبار بني إسرائيل، حينما كان النبي مثلا يذكر أن عابدا من عباد بني إسرائيل عبد الله 500 عام ثم حدث منه كذا وكذا. الأعمار قبلنا كانت طويلة جدا. فالسؤال الذي يأتي على ذهني وذهن حضرتك، أنا إن تعبدت 60 سنة وغيري تعبد في خلال 1000 سنة أو 1500 سنة سيسبقني إلى الله، وهذه الأمة مخصوصة بفضل لنسبتها لرسول الله. هنا كانت الهبة وكانت المنة من الله عز وجل أننا نؤتى أجرنا مرتين، وأن الله عز وجل أعطانا بعض الأمور. ما هي؟ حضرتك تكون قائد في الخير، كل من عمل بعملك تأخذ أنت حسنات مثل من عمل، فمن دل على خير كان كمن عمله تماما بتمام. فأن تكون قدوة في الخير عدات حسنات. ومن هذه الهبات والمنات والكرامات من الله عز وجل ليلة القدر. إذا نحن نتحدث عن الليلة. نعم. معظم الاجتهادات في العشر الأواخر تأتي إلى الليل، قيام الليل والتهجد. نعم. تمام؟ نعم. ليست نهار رمضان مثلا. لا، هو حضرتك هي منظومة واحدة. إذا اجتهد الإنسان ربما في دعائه في نهار رمضان بسبب هذا الدعاء تحصل على الليلة، على ليلة القدر. لماذا؟ بعض الناس يعني الشرع يريد منا أن نكون ربانيين لا موسميين فقط. المواسم هي لزيادة الجهد، لزيادة القرب من الله عز وجل، لكن الذي يحدد ليلة بعينها يتعبد فيها ثم يترك سائر الشهر، هذا لا يصل إلى ليلة القدر. يعني كما قلنا في أول مرة أستاذنا شد العضل العبادي، قلنا أول ليلة المساجد كلها ممتلئة، بعد ذلك يعودون ليلة 27. فإذا كان هذا التناول مع الله عز وجل في العبادات فهذا لا يوصل ليلة القدر. لا علي أن أذكره لأنه يحدث بالفعل. نعم، فتح الله لك. يجب أن نذكره حتى لا نفعله أو نعم. ننبه ألا يتم فعله. هذا أمر صحيح. هذا أمر صحيح. الشرع يريد منا أن نكون ربانيين نعبد الله سائر الدهر على قدر وسعنا، نزيد في الاجتهاد كما كان النبي يجتهد. نريد أن نفصل المراحل الثلاثة دي يا أستاذنا. شد مئزرة، أحيا ليلة، أيقظ أهله. شد المئزر هي كناية عن اعتزال النساء. الرجل في العشر الأواخر من رمضان كان النبي صلى الله عليه وسلم يبتعد عن زوجاته في ليالي رمضان في العشر الأواخر للاعتكاف. فهل الأمر محرم؟ ليس محرم أن تأتي امرأتك وقت ما أردت في ليالي رمضان، لكن هنا حتى يتفرغ القلب إلى الله عز وجل في ليالي رمضان. حتى إن بعض العلماء في تفسير قول الله عز وجل فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، قالوا الآن باشروهن في العشرين الأول وابتغوا ما كتب الله لكم في العشر الأواخر بطلب ليلة القدر. المظهر الثاني شد مئزرة وأحيا ليلة. هنا كنا نتكلم أنا وحضرتك في قيام رمضان في المرة الماضية أو الأولى. القيام هذا يعني لا تجهد بدنك جهدا يضر بها، أقبل على الطاعة على حسب إيه؟ على حسب نشاطك وبألا تضر نفسك. لكن وصلنا إلى وقت كنا نقول قم ونم، لكن وصلنا إلى الماراثون، وصلنا إلى نهاية مضمار السباق. ونحن نرى الذين يتنافسون في رياضة الجري والعدو وما إلى ذلك إذا اقترب من حد النهاية بذل المجهود من نفسه، دفع كل طاقته لأنه اقترب من حد النهاية. هنا كان النبي صلى الله عليه وسلم يحيي أحيا ليلة، يعني كل ليله يقوم الليل كله في العشر الأواخر من رمضان. وهنا
النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، يعني هناك روايات كثيرة عن أمنا عائشة، عن المغيرة، عن البراء، عن كثير من الصحابة تفعل ذلك، تورمت قدم رسول الله، تفعل ذلك وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. فيجيب النبي ليعلمنا أصل: أفلا أكون عبدا شكورا. طيب، أنا قمت الليل، حضرتك قمت، لكن أين زوجتي وزوجتك؟ أين ولدي وولدك؟ هنا يلفت النبي نظرنا إلى أمر آخر: إذا كنت صالحا في نفسك حاول أن تصلح أيضا غيرك بالحسنى، ليس بالأمر القسري القهري ولا برفع الصوت ولا كذا. النبي هنا يقول: وأيقظ أهله. صحي زوجتك، تقوم ركعتين 4 على حسب الوسع، قل لأولادك ورغبهم: هذه العشر الأواخر يا أولادي، قوموا فصلوا ركعتين. طب أنا مش قادر أصلي، امسك مصحف واقرأ. مش قادر، ارفع يديك لله عز وجل داعيا، اذكر الله، سبح الله، احمد الله، كبر الله، وهكذا. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم جعل الترغيب بصورة جميلة جدا. هي دعوة من رسول الله، أكيد حضرتك تتمنى أن يدعو لك رسول الله، وأنا أتمنى أن يدعو لي رسول الله. هنا دعا النبي فقال: رحم الله رجلا قام من الليل فصلى. طيب بس كده؟ لا، وأيقظ امرأته فإن أبت نضح في وجهها الماء، بالراحة كده، ليساعدها على الاستيقاظ. طيب، ورحم الله امرأة قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها، فإن أبى نضحت في وجهه الماء، فإن قام فصليا كتب من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. طب هل هذه الأمور كانت نظرية أم هناك أمر عملي عن رسول الله؟ لا، كان أمر عملي. روت كتب السنة. أعتقد هنا التفاصيل في الثلاثة أجزاء فيما نعم. يتعلق: شد مئزره، أحيا ليلة، أيقظ أهله. هذه الأجزاء أعتقد أنها تحتاج إلى المزيد من التفاصيل، لأن احنا يمكن كمان بعد الفاصل هنرجع نكمل هذه التفاصيل في هذه الفقرة من صوت الجماهير، فضل العشر الأواخر من رمضان. فاصل ونعود إليكم. اهلا بكم من جديد مشاهدينا على شاشه صوت الشعب وفقره صوت الجماهير، وفقرتنا اليوم نتحدث فيها عن فضل العشر الاواخر من شهر رمضان، وضيفي في الاستوديو الشيخ عبد المنعم دويدار من علماء الازهر الشريف، وكنا نتحدث عن فضل العشر الاواخر من رمضان، وكانت هناك تفاصيل فيما يتعلق ماذا يفعل النبي صلى الله عليه وسلم في هذه العشر الاواخر. فضل. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر اجتهد فيها ما لا يجتهد في غيرها. وبينت أمنا عائشة رضي الله تبارك وتعالى عنها كيفية اجتهاد النبي صلى الله عليه وسلم بتفاصيل معينة وبرؤوس أقلام وعناوين ينضوي أو ينضم تحتها مظاهر كثيرة. شد مئزره، أحيا ليلة، أيقظ أهله. وشد المئزر كناية عن اعتزال النساء ليتفرغ الإنسان للإقبال على الله عز وجل، وألا يكون هذا الشيء الحلال له تعلق في قلبه، حتى لا يكون في القلب إلا الله، حتى الزوجة الحلال، حتى الأولاد، حتى كذا. فإن هذا الأمر هو من أركان الاعتكاف. الله عز وجل يقول: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. هب أني لا أستطيع الاعتكاف في المسجد لظروف عملي، حضرتك لا تستطيع لأنك متعلق بأسفار كثيرة. هنا تشبه بالمعتكف، ولا تقرب امرأتك في العشر الأواخر من رمضان حتى وإن اعتكفت ساعة أو ساعتين. نعم. البعض يمكن بيضع أمام المساجد، مش عارف هل مدى صحة ذلك، أنه يضع نية الدعاء، نواية الاعتكاف عند صلاة التراويح العادية. يعني هل هذا من جزء من الاعتكاف؟ هو الاعتكاف أو ينال بكرم الله، ينال. لماذا؟ لأن الاعتكاف عند غالب جماهير أهل العلم ركنه بعد النية مكث ولبس في المسجد. ليه؟ للإقبال على طاعة الله عز وجل. وهذا هو الإنسان الحصيف النابه لنفسه الذكي الذي يعدد نياته. تدري حضرتك، ولا بد أن يدري السادة المشاهدون، أن الإنسان
الذكي في عبادته قد ينوي أكثر من نية في عمل واحد ويأخذ بكل نية ثوابا. لذلك قال العلماء قديما بتعدد النيات تتعدد الأجور. وأسوق مثلا فيه طرفة، لا يعني قديما اختلف بعض العلماء لماذا يضع الأستاذ محمود الطيب وعبد المنعم، لماذا؟ إذا سألت الأستاذ محمود يقول لك يعني المسلم لابد أن تكون رائحته طيبة، فإذا سألتني سأقول لك ذلك من تعظيم شعائر الله، والملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. حتى وصلوا إلى رجل من العلماء وقالوا لماذا تضع الطيب؟ قال أما أنا فأضع الطيب حماية للمسلم من الوقوع في غيبتي. قالوا كيف ذلك؟ إذا جلست بجوار حضرتك ورائحتي غير طيبة، فإذا قمت ربما قلت رائحة غير طيبة فوقعت في الغيبة. فيضع هذه نية ليحمي المسلم من الوقوع في الغيبة. وهكذا كلما عدد الإنسان النيات. أنت تمسك بالمصحف لماذا؟ لتنظر لكلام الله، لتعتكف قراءة القرآن، لتأخذ عن الله خطابة، لتعتزل أهل الشر واللغو والمشاجرات وهكذا. لماذا؟ لأنك تخلو بالله عز وجل، ترجو أن تذكر الله خاليا فتدمع العين فتكون من السبعة الذين يظلهم الله في ظله. وعلى هذا كل نية نواها الإنسان وعددها ولو في عمل واحد، الله عز وجل كريم يعطي كل إنسان نيته، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فشد المئزر هو كناية عن اعتزال النساء، كما كان الشعراء قديما يقولون وهم يصفون المقاتلين والجنود: قوم إذا حاربوا شدوا مآزرهم عن النساء ولو باتت بأطار. فهذا هو المظهر الأول. وأما الثاني بعد شد المئزر أحيا ليلة. لكن هنا إن كانت أمنا عائشة تقول للنبي في يوم: يا رسول الله، واقتربت من النبي صلى الله عليه وسلم فقال لها رسول الله: يا عائشة ذريني أتعبد لربي، اتركيني شوية مع ربنا، ذريني أتعبد لربي. هنا أمنا تقول ماذا؟ والله يا رسول الله إني أحب قربك وأحب ما يسرك. على قد ما أنا حابة إن أكون بجوارك، لكن أحب ما يسعدك في صلتك بالله عز وجل. إني أحب قربك وأحب ما يسرك. فقام النبي فتوضأ ثم قام فصلى، فلم يزل يبكي حتى بل لحيته، حتى بل ثوبه، حتى بل الأرض حوله. فجاءت أمنا عائشة قبيل الفجر تقول: يا رسول الله تفعل ذلك وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. فقال: أفلا أكون عبدا شكورا؟ يا عائشة لقد نزلت علي الليلة آيات ويل لمن قرأها ولم يتفكر ما فيها، إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. هنا أخي المشاهد تأمل في شيء. التفكر هنا ليس في آيات القرآن وفقط، إنما آيات القرآن تأخذ بقلوبنا أن نتفكر في قرآن آخر. القرآن الآخر هذا قرآن منظور. نحن عندنا قرآن مسطور وقرآن منظور، في النظر في السحب، في الأنفس، في سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم. نزلت علي الليلة آيات ويل لمن قرأها ولم يتفكر ما فيه. وهنا إذا جلست متفكرا في كون الله هذه عبادة قد تأخذ بها بنية التفكر عبادة، وعبادة يعني لها وزنها في الشرع، لأن هذا التفكر يأخذ بالقلب إلى شيء واحد، إلى قدرة الله عز وجل في كونه، وإلى أن الله عز وجل واحد، فله في كل شيء آية تدل على أنه الواحد. أحيا ليلة، هنا ليله كله إن استطاع المسلم ذلك، وكانت ظروف عمله تتيسر أن يحيي الليل كله ثم ينام بالنهار شيئا. لماذا كل هذا؟ لماذا شد المئزر؟ لماذا إحياء الليل والابتعاد عن الزوجة؟ لماذا أوقظ أولادي وزوجتي؟ طلبا لشيء نفيس، ليلة القدر التي قال النبي صلى الله عليه وسلم: التمسوها في العشر الأواخر من رمضان. ثم خص النبي الليالي الوترية بمزيد الاجتهاد: التمسوها في الوتر من العشر الأواخر. وإن احتاج الإنسان مزيدا أكثر ليكون أقوى تركيزا على ليالي معينة، في 9 تبقى، في 7 تبقى،
في خامسة تبقى كما علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن المسلم رباني وليس رمضاني ولا شعباني. نحن لا نتعبد في أول ليلة من رمضان ثم نترك العبادة، ثم نعود ليلة 27، ثم نصوم أياما من شوال ونسيء الجوار ونسيء علاقاتنا بزوجاتنا وأبنائنا. إنما المسلم حياته كلها طاعة لله عز وجل، في تبسمه، في عمله، في مواصلاته، في صلاته، في قيامه، في ركوعه، في سجوده، في صناعته، كل شيء. المسلم لا ينفك عن العبادة حتى في مزاحه وابتسامه، حتى في لعبه، يعني حتى في لعبه. نحن عندنا في تاريخنا أستاذ محمود نماذج يعني يا ليت الإنسانية تتعلم منها، ويا ليت من يريد أن يدعو الناس إلى الإسلام بالحسنى والدعوة الوسطية بحق أن يقربها للناس كنماذج عملية. نحن عندنا في تاريخ المقاتلين والمجاهدين الأول من كان يلعب وينوي اللعب في صحيفة الجهاد في سبيل الله، وهو رجل ليس عادي، نور الدين زنكي رحمه الله تعالى، وكان على رأس جيوش الإسلام. هنا كان العدو قريبا على الحدود في ثغور، وكانت هناك هدنة في القتال والأمر هادئ، لكن هو تفكر في شيء، أن الخيول على مرابضها متربطة والجند يجلسون في نسل الحراسة، لكن الجند كلهم مريحين. فماذا يصنع؟ أشار عليهم أن يلعبوا الكرة وهم يركبون الخيل. هنا كان هناك شيخ يعني في مقام شيخ الأزهر أو الإفتاء قربا من الحاكم، فكتب إليه رسالة قال: ماذا تصنع؟ أنت تجهد خيل المسلمين في اللعب بالكرة؟ قال: يا شيخ لقد صح ما بلغك، لكن العدو قريب منا ونحن على الثغور، ولو تركنا الخيل على مرابضها لصارت جماما هتسمن، فإذا فاجأنا العدو لم نحسن الكر والفر والانعطاف، فأنا أفعل ذلك ليتريض الجند وتتريض الخيل حتى أكون مستعد لحماية بلادنا. هنا قال له: هذا في صحيفة الجهاد في سبيل الله، هذا من باب وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. فعندنا نماذج مشرفة، لكن تحتاج إلى من ينفض عنها الغبار ويظهر لمعانها للناس، لكن بابتسامته هذه التي يعاديها الناس ويتهمون الناس أنهم لا يبتسمون. والله مش بالابتسام فقط يا شيخنا، والله يعني الفكرة نفسها كمان الابتسامة من القلب، ده أهم حاجة. نعم. وأن نتصل إلى هؤلاء الناس في الأول نعم. وفي الآخر. وإحنا بنتحدث عن هذه الجزئية، كل ما هو اجتهاد في العشر الأواخر هل ينصب فقط على ليل العشر الأواخر وليس نهاري؟ سؤال رائع، جزاك الله خيرا. هذا فهم عند بعض الناس، لكن في هذا السؤال الذكي ليعلم الجميع أنه من لم يجتهد في النهار لن يتحصل على الخير في الليل، ومن أساء في ليله سيساء إليه في نهاره. يعني لا يعقل أنني أقوم متعبدا في الليل قائم طوال الليل، ثم آتي في النهار لا أكون على ذات المستوى مع استطاعتي في ذلك. لماذا تقوم الليل؟ طلبا لرضا الله، ولماذا لا ترضي الله في النهار؟ إنني إذا أظهرت من قلبي يا رب أريد ليلة القدر، فدعوت ذلك في النهار، وقرأت القرآن، وكانت صلة الأرحام، وتصدقت على من في الطريق، لكن ليس من المتسولين الذين يحترفون هذا، بل أجتهد أن أضع الصدقة في مكانها حتى آخذ ثوابها تماما بتمام، وحتى لا أشجع على انتشار هذه الظاهرة التي تسيء أمام المساجد وتسيء أمام يعني دور العبادة. فإذا اجتهدت في النهار سيوفقني الله في الليل. ذهب بعض الناس في سؤال للإمام الحسن البصري كهذا السؤال، قالوا: يا إمام لماذا لا نقوى على قيام الليل؟ قال: قيدتكم خطاياكم بالنهار. ذنوب النهار تثبط تكسل، إنك إذا فعلت حسنة وفقك الله إلى ما بعدها، لكن إذا فعلت سيئة كبلتك هذه السيئة. فحتى نكون يعني نشيطي في العبادة والطاعة لنعلم أن الحسنة تجر حسن. بعد الصلاة إحنا حضرتك لنا دعاء، أول ما بنخلص صلاة بنقول إيه؟ اللهم أنت السلام ومنك السلام، يعني يا رب سلمني للطاعة اللي بعدها ما أعملش ذنوب. امين يا رب. نعم. احنا بنشكر حضرتك الشيخ عبد المنعم ديودار من علماء الازهر الشريف على وجودك معنا. شرف لينا، جزاك الله خير، وشكر الله المشاهدين الكرام. شكرا لك يا فندم، وشكرا لكم مشاهدينا على حسن المتابعه. ما زالت فقرتنا مستمره معكم على شاشه صوت الشعب، فتابعونا.